معايا يوم ضدي، ساحتكم وسخة تركها انا لكم. يلا انزل اعطيهم حسابهم. انا ملاك لكن مجند من جهنم، دسي ليس للسماء، دسي موضوع يفهم الفرق البين وبينك. انت تفتقر كلمات وانا تعبدني كلماتي، انت نايم جانب امك وانا حاضر معداتي. شيطان بهيئة بشر، كافر مدمن ضحايا، اتغذى على خصومي صبروا هذا البداية. بكل سهولة بعد ما خصمي كل كلامي بعلي اسمي. وين اللي قالوا جيكوب معتزل من الدسات؟ احلام سعيدة حلمه راجع افضح عرضكم، نغزتوا بيا وساكت واني ملك الكلمات، لكن ظروف عندي هسه متفرغ لكم، هسه متفرغ لكم، متفرغ لكم. مجرم دسات يعود يسكت اطفال الماضي اللي وجعوا دماغتكم، سكت group اللي يدعي الملوكية في الراب العراقي، وانتو داري يرفع لكم، مو هذا اللي في بالي. اكبر واحد في جروبكم تربى تحت ايد احد عيالي، ولسه تقولوا انجازات البطولة، لما انسحاب جروبي من الجولة كنتوا سهرانين للبطولة. لكم فخر ازيد انجازكم لما اجتازكم، يا الهيل 12 اغلق بابكم، اطفي نيرانكم ببولي وانتوا تسمعوا اللقولة، ولسه.